دونك هذه هي اليوم نشوفوا دونك اسم السورة هي سورة الناس، يعني هي في كامل الصحف ولا التفاسير تسمى بهذه، ولا أيضا عندها مسمى آخر في الأحاديث وغيرها، قل أعوذ برب الناس. وهكذا عنونها البخاري خصها الاسم. وهي عندها اسم مع اللي قبلها اللي هي الفلق بالمعوذتين، ولا تسمى أيضا مع الفلق المشقشقتين، ولا أيضا المقشقشين. عندها تاني، عندها هي والفلق نقول لهم يا المعوذتين، يا المشقشقتين، يا المقشقشين. وايضا عندها نقول لها ايضا عندها ايضا نوجدوها باسم سوره المعوذه الثانيه، يعني المعوذه الثانيه هي نوع السوره هي مكيه، وكاين اللي يقول مدنيه، لكن في الغالب وفي الصحيح انها مكيه، لانها نزلت 21 بعد سوره الفلق وقبل سوره الاخلاص، كانت هذا هو ترتيبها. عدد آياتها هي في الغالب هي 7 آيات في المكي والشامي، والباقية يعدوا لها هم 6 آيات. دونك هنا سبب نزولها سورة الناس عندها سبب نزول، وهو أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحدث له أمر غريب. هذاك الأمر الغريب أنه كان يشوف نفسه أنه يفعل الشيء ولا يقوم به، يعني يعمل الشيء ولكن هو لا يقوم به، كان يتخيل له أنه يفعل الأشياء. كان هناك غلام من اليهود يخدم الرسول صلى الله عليه وسلم، كان عنده غلام يهودي يخدمه، وكان جات عنده، كان أتى إليه اليهود وبقاو عند الرسول صلى الله عليه وسلم حتى أخذوا مشط الرسول صلى الله عليه وسلم وعدة أسنان من مشطه وأسنان من المشط تاعو. فهذاك الغلام هو اللي أخذها وعطاها لليهود. واش تعملوا لي اليهود لعنة الله عليهم؟ سحروا الرسول صلى الله عليه وسلم، سحروه. والاسم يعني اللي يحب يعرف الاسم اللي يعمل هذا الشيء هو لبيد بن أعصم اليهودي. عمل السحر، هذا اللي يعمل السحر. ومن بعدك فين دسها في بئر لبني زريق، يسمى هذا البئر هو اسمه ذروان. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يتخيل له أن يأتي الشيء ولا يأتيه، يعني يعمل الشيء ولا يعمله. وحتى واحد اليوم بينما هو نائم أتاه ملكان، وقعد واحد عند راسه واحد عند رجله، فقالوا الذي عند رأسه ما بال الرجل. يعني الملائكة تتكلم بيناتهم، يقول له ما بال الرجل؟ قالوا طب. قال وما طب؟ يعني واش معناتها طب؟ قالوا سحر. قال ومن سحره؟ قال لبيد بن أعصم اليهودي. وهذا الرسول صلى الله عليه وسلم كان يسمع، يعني الغرض أن الرسول صلى الله عليه وسلم يسمع. قال وبما طب؟ قال بمشط ومشاطة. قال وأين هو؟ قال في جف طلعة تحت راعوفة في بئر ذروان. دونك هذا باش ينبه الرسول صلى الله عليه وسلم أنه سحر. فانتبه الرسول صلى الله عليه وسلم فقال يا عائشة ما شعرت أن الله أخبرني بدائي، خلاص الحمد لله ربي سبحانه خبرني بدائي. ومن بعد بعث علي والزبير وعمار بن ياسر وراحوا للبئر ونزعوا تلك يعني كانوا وجدوا فيها ماء عافن يعني كأنه حناء، ونزعوا الصخرة وخرجوا السحر. وإذا هو بمشاطة رأسه وأسنان مشطه، وفيها صابون معقد، يعني مصابها عقدة فيها 11 عقدة مغروزة بالإبر، فيها 11 عقدة مغروزة بالإبر. فأنزل الله تعالى ماذا تماك؟ سورتين المعوذتين الفلق والناس. فجعل كلما قرأ الرسول صلى الله عليه وسلم آية انحلت عقدة، ووجد الرسول صلى الله عليه وسلم خفة. كلما كانت يقرأ هذيك واحدة مرة من السورة تنتحل عقدة ربي سبحانه، والرسول صلى الله عليه وسلم يحس في نفسه يخفاف أنه خفة. ولما انحلت العقدة الأخيرة فقام عليه الصلاة والسلام كأنه ليس به شيء، وجعل جبريل عليه السلام حينها يقول بسم الله أرقيك من كل شر يؤذيك ومن حاسد وعين الله يشفيك. حتى هذا يعتبر من الأدعية اللي نورمالمون يكون عندنا في اليوميات تاعنا في الصباح في المساء نرقيو بهم، ولا إذا حسينا بهم أمر من الأمور. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن حاسد وعين الله يشفيك.
فقالوا يا رسول الله أولا نأخذ الخبيث فنقتله، يعني نأخذ اسمه لبيد بن الأعصم نقتله. قال عليه الصلاة والسلام، وكان هو أرحم الناس، يعني أرحم العالمين بالعباد: أما أنا فقد شفاني الله وأكره أن أثير على الناس شرا. يعني لو كان عملها غادي يكون بعدك ناخذوها كأنها سنة ولا عبرة، نقولوا إذا شكينا في واحد نلقيو نفسنا ونروحوا نقتلوه. دونك يعني شوفوا بعد النظر تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. قال: أما أنا فقد شفاني الله وأكره أن أثير على الناس شرا. دونك هذه هي الحادثة لسبب نزول، لمن قال أن نزول السورة مدنية. ولي ذكر أنها مكية ذكر أن السورة السابقة في العهد المكي، يعني نزلت في العهد المكي، وبعدها نزل جبريل عليه السلام مرة ثانية حتى يفك السحر. يعني كاين مدة بين نزولها، وعموما يعني هذه هي الحادثة. فضل الصورة، يعني من فضل الصورة والآثار فيها أن عائشة رضي الله عنها قالت أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى، يعني إذا كان به أي ضر، يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفت، يعني يجمع يده يقرأ المعوذات ينفت ويمسح. فلما اشتد وجعه، يعني لما اشتد وجعه عليه الصلاة والسلام قبل مماته، كنت أقرأ عليه وأمسح بيده رجاء بركته، باسكو يديه كانت يعني هو جسمه مبارك، وهذا كانت تقرأ بصح تمسح بيده هي المباركة. وقالت أيضا عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك 3 مرات. وورد أيضا عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ألم ترى آية أنزلت الليلة لم يرى مثلهن قط، قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. يعني الليلة اللي نزلت فيها السورتين، الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ألم ترى آيات أنزلت الليلة لم يرى مثلهن قط، يعني لما كانت الآيتين. ولو تذكروا في سورة الفاتحة واش قلنا تالي، كان كاين حديث للفضل تاع سورة الفاتحة، أنه كانت أيضا بالنسبة لسورة الفاتحة أنها قال الرسول صلى الله عليه وسلم أنها اليوم أنزلت سورة يعني في فضلها لم يرى في فضلها من قبل في أي كتب من الكتب. هذه راني نذكر لكم بها لأنه سوف يأتي معنا سنشوف أمور عندها علاقة بين هذه الصور. الآن مازال باقي لي وقت. أوكي. الآن المناسبة بين سورة الناس وسورة الفلق. شوفوا العلاقة بين سورة الناس وسورة الفلق اللي هي ما قبلها. في الفلق اشتملت على 4 خصال، فيها 4 أمور يستعاذ منها، فيها 4 أمور نستعيد منها. وش هي من شر كل ذي شيء من سائر المخلوقات، من شر كل مخلوق، أي مخلوق ربي خلقه نستعيد منه. شيء ثاني، من شر ما يحدث في ظلام الليل أو ظلام القمر إذا غاب. نستعدوا من كل سائر المخلوقات، نستعدوا من ظلمات الليل وظلمات القمر إذا غاب. إذا يعني كيكون القمر يكون شويه ضوء، لكن كي القمر يمشي الظلام أكثر. من هاد الأمرين. ثالثا، من شر السواحر النفاثات في العقد. في سورة الفلق نستعيدوا من السحرة، من النفاثات تاعهم في العقد اللي يخدموا بها. ورابع شيء نستعيد به من سورة الفلق، من شر حاسد إذا حسد. العين تاع الحاسد، العين الحاسد خطيرة هذه. علاش؟ لأن العدو تاعك تشوفيه نعرفوه، العدونا نعرفين شكون، لكن الحاسد المشكل تاعو ما نعرفوش شكون يحسدنا، ربما يكونوا من أقربين بصح ما نعرفوهمش. هذه هي المشكلة تاع الحاسد. لهذا ربي سبحانه عملنا نستعيد منه. دونك هنا كاين 4 أمور في سورة الفلق ربي سبحانه قال نستعيد منها خوفا من الضرر، من الأذى تاعهم والضرر تاعهم، لأنه يصيب الإنسان. هذه سورة الناس اشتملت على شر واحد. سورة الناس ركزوا اشتملت على شر واحد، ولكن هذا الشر هو أخطر من هذا 4.
هو أخطر من الأربع الشرور ولا الأذى اللي في سورة الفلق. وعلاش؟ لأنه شر يتعلق بالقلب. ودركا تبعوا معايا، لاني كل مره راني نذكركم اللي بدينا سوره الفاتحه العلاقه تاع القلب في العباده، في الايمان، في التقوى، في كل شيء. دونك هنا نركزوا حتى الغرض تاعنا ان شاء الله نصلحوا كل قلوبنا، نصلحوها، وذلك لتعلقه بالقلب. والقلب اذا فسد كل شيء. يعني لا يسر اللي قلبه فسد، اللي قلبه دخلوا الظلام، اللي قلبه دخلوا السواد، اللي قلبه دخلوا البغض، دخلوا الحسد، دخلوا خلاص راه يروح في الطريق تاع الفساد. هديه. وحتى واحد ما معصومه، كلنا معرضين لهذا الشيء. فقط عندنا امور في الدين تاعنا توجهنا، خصنا نتوجهوا منها ونربوا نفسنا ونطبعوها نفسنا، نطبعوها كيما كي جا الرسول صلى الله عليه وسلم. الصحابه رباهم، ترباو، خرجوا من جاهليه عظمى وترباو ولاو حاجه واحده اخرى. نفس الشيء خصنا حنا نترباو. دونك قلنا القلب فسد، وإلا صلح القلب خلاص كل شيء يصلح بقدرة ربي سبحانه. إذن هنا كانت سورة الناس واش نتعود من شر الوسواس الخناس. نتعودوا من واش في سورة الناس؟ من شر الوسواس الخناس اللي وين يجي من الداخل، الذي يوسوس أين؟ في صدور الناس، من الجنة والناس. أين يوسوس؟ في صدور الناس. وعلى هذا سورة الفلق كانت الاعتصام بالله عز وجل من ماذا؟ من الشرور الخارجية اللي ذكرناها 4 شرور. لكن سورة الناس الاستعاذة من ماذا؟ من الشرور الداخلية، الشرور تاعنا النفسية. دونك شوفوا العلاقة بين سورة الفلق وسورة الناس. سورة الفلق كانت الاعتصام بالله عز وجل من الشرور الظاهرة اللي نشوفوها الظاهرة، وسورة الناس الاستعاذة من الشرور الخفية اللي حتى واحد ما يشوفها. هذه هي العلاقة بين سورة الفلق، سورة الناس، واللي قبلها سورة